وسام بن يدر لاعب فرنسي ذو أصول تونسية، 35 سنة، لاعب لعب في صفوف موناكو الفرنسي وإشبيلية الإسباني، وكان نجم من نجوم المنتخب الفرنسي في فترة من الفترات. لاعب جابو الوداد من الدوري التركي، وكاع الجمهور الودادي كان كينتظر منه الشيء الكثير، ولكن للأسف الإخوان لاعب 35 سنة، بطيء الحركة، لاعب كيبان لك بحال زايد في الوزن ما قادش يجري، زائد أنه قصير القامة. وأنا شخصيا الخوت، أنا المهاجم راس حربة، كنكره راس حربة اللي تيكون قصير القامة. احنا شفنا اخوتي في البطولة ديالنا لاعب كيصيفطوا لي كرات هوائية راه ما كيدير بها والو، انا ما عرفتش لا contre لا contrôle لا passe لا مراوغات لا assist لا اهداف لا شي حاجه. ما عرفتش انا شنو الفائدة ديال هذا اللاعب. يعني 16 مقابله سجل معك جوج ديال الاهداف، اخر هدف كان ضد اتحاد توارقه، يعني مضيع في داك الماتش، تفرج فيه ضيع انا ماتشي، لاعب يضيع لك عشرات البيوت وشي ماركي لك بيت، شنو الفائدة ديالو؟ ما عرفتش انا علاش. انا كنفضل لاعب افريقي باقي صغير، مهاجم راس حربه باغي يتقاتل معك، متعطش للالقاب، وما تجيبش هاد النوعية ديال اللاعبين صراحة تقال. وهادشي اللي كاين اخوتي، واش نتوما متفقين معايا في هادشي هذا ولا لا؟ عطيوني السبب علاش، ونتمنى تدعموني في هاد القناة بالاشتراك و j'aime و commentaire. الله يعاونكم.